اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم الخامس إن شاء الله من المسير. حاليا قعدنا الصبح، هذا معزبنا اللي سوى لنا ريوق على الماشي حتى نتوكل. قواهم الله زوار. هلا الله قوي حيلك. هلا بيك. هذا الشاي الحار. شاي ابو علي، شاي ابو عبد الله. مشكور حبيبي. شكرا لله. حبيبي ممنون. اتعب وانتجي على متن البكي زاير والحكي. اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا بعد ما عبرنا قضاء الهارثة ان شاء الله على ابواب الدير، نوصل الدير ان شاء الله، من ثم نتغدى بالشافي ان شاء الله. اليوم بيتنا بالقرنة، حيل الله محمد وعلي. هذا طريق المشاية مثل كل عام وكل سنة. قواهم الله. عليك بعد قلبي. صل على محمد. طيب. متحزم بالراية قاصد لك مشاية خطواتي صلاية. السلام عليكم. الله يخليك، الله يحفظك. يا والله حجية مأجور ان شاء الله. بعد قلبي. الله يخليك. بعد قلبي. يا والله خدام. بعد روحي قوى حيلك. شلونهم؟ حاليا وصلنا ان شاء الله الى قضاء الدير، ان شاء الله شويه ونعبر الدير ونوصل للشافي. يا حسين يا حسين يا حسين. شي وادعي اتوضى من دموعي. اللهم صل على محمد وال محمد. حاليا وصلنا الى الامام صالح بن علي الهادي سلام الله عليه، وقاعد تشوفون هذا المنظر الشريف. حاليا وصلنا الى منطقه الشافي ان شاء الله، متجهين نحو القرنه. حين الله. مصابك موضوعي حيل الطم بضلوعي وعليك انعي. عايف من اجلك كل شي، دم يوقف لو ما امشي. ماجور ابو علي ماجور. يا والله حجية. موت وينسد رمشي. مجروح. هذا جرح. يوصلكم بالسلامة. تشوف يا الله يحفظك حجية، الله يخليك. ماجور ان شاء الله. الله وديك. الله يوفقك. شوية يا والله حجي، الله يحفظك. يوصل قبرك نعشي، هم يوصل قبرك نعشي، بيش اوصف لك احساسي شي بالحب. يا والله حجية. ويساعدكم. الله يحفظك. يا بعد روحي. مأجورة. صلوات على محمد وآل محمد. السلام عليكم. هلا وعليكم السلام. حجي. انا اقول لك لا تروح انت. ها ما اروح. يا بعد قلبي، هاي الديوانيه فارغه والحمامات يمكم. الله يخليك، الله يحفظك. زمان ادتني العبوديات والله. الله يخليك. وانا خادمتكم. والنعم منك. الله يحفظك. ليش صور انت؟ ليش صور؟ هلا وكل الهلا. الله يحفظك. بعد بكيف يدشرني انا بعد هلا. حجية نعمة، هاي نعمة. سبع نعمات. الله يحفظك. بالسنه مره تجي هاي وين تتحصل؟ ما تحصل دوم. ما تتحصل. يا ابو علي. تنزل وياي. الله يحفظك. والنعم ابو علي معزمني قدامك. نزلوا وياي وشرفوني اليوم. الله يرزقك. عايشين على هذا اللبن. بعد شربوا لبن. والله حجية. اهلا وسهلا، مو يا هلا بكم. الله يخليك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. من طريق من البحر إلى النحر. اليوم مثل ما قاعد تشوفون وصلنا إلى شط العرب. هذا الشط اللي يمتد من قضاء القرنة إلى الفاو اللي رافقنا على طول الطريق. إن شاء الله اليوم راح يكون مبيتنا في قضاء القرنة. يعني الحمد لله والشكر، جاي نشوف المعازيب كل سنة وكل عام جاي تزداد الخدمة وجاي يزداد المواكب، جاي تزداد. الله يوفقهم إن شاء الله، ما قصروا. احنا ان شاء الله من نوصل للناصريه راح نوافيهم ان شاء الله، وهذا الشيء بسيط بحيل الله والامام علي. شلونك يا الله يسلمك بك، الحمد لله. سولف لنا عن الخدمه، عن المنطقه. والله الخدمة حلوة، كل سنة وكل عام. المنطقة هاي الشنانة تابعة للدير، احنا كل سنة هذا واجبنا نخدم به. كفو منكم. والله كل سنة نخدم به هذا الواجب، ثاني يوم يوم. والنعم. والله. شوف والله الخدمه هنا كثيره. سؤال بعد. حلوة الخدمة هذا، نحس بها فخر انه ونفتخر بها، وخدمة الحسين هم تعطيك ما تاخذ منك. والله صح. والله. هذا المنطقه شط العرب. شط العرب خيرنا، وهاي كله بيه. فدورة. والله. اشوفكم القمر العرب الصبح. إيه، القيمر دائما نوزع بالمواكب ونبيع به. باقي المواكب توزعون من الشيء تقدرون عادي. نقدر كل شيء. وموفقين ان شاء الله يا بعد قلبي. اللهم صل على محمد وال محمد. حاليا بعد ما طلعنا من معزبنا في الشافي بيت وافي معازيبنا كل سنه ان شاء الله، تغدينا وصلينا وما قصروا ان شاء الله. حاليا متوجهين للقرنه يم اخونا حسن، وهذا هو طريق الزائرين. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا مشتري يستحي يصح مقطع. مختلف جواك الله، شلونك؟ حياكم الله اخوي، هلا بكم. اللهم صل على محمد وال محمد. عزبنا اليوم ابو القرن حسن حمد. حياكم الله بعد روحي ان شاء الله. بعد قلبي، اهلا وسهلا، هلا بكم. ازحف لك زحيم قلب البوصله الشر كربلاء.